مجلس الأمن الدولي هو المكان اللي يديرون به مشاكل هذا الكوكب ويحلونه، وأي قرار يطلع من هذا المجلس فهو يتنفذ غصبا على أكبر واحد بهذا الكوكب، وإذا ما تنفذ فالقوة تخليه يتنفذ. المجلس مكون من 15 عضو، 5 منهم ثابتين، الدول اللي انتصرت بالحرب العالمية الثانية، أمريكا وروسيا وبريطانيا وفرنسا والصين. هاي الدول هي يسمونها أعضاء الثابتين بمجلس الأمن الدولي. أما ال10 دول البقية فهي دول مستضافة بمجلس الأمن الدولي، وأحيانا تتم صلاحيتهم فقط لمدة سنة. ال5 دول الموجودين اللي هم الأعضاء الثابتين بمجلس الأمن الدولي هم الوحيدين اللي عندهم حق الفيتو أو حق النقض. بس تعال تعرف شنو يعني فيتو؟ أي قرار يصدر بمجلس الأمن الدولي يحتاج لتصويت 9 من أعضاء المجلس، و5 من عندهم دول الدول الموجودين الأعضاء الثابتين. فلو دولة مثلا صدرت قرار وروسيا ما عجبها هذا القرار، فمجرد أنه ترفع الفيتو يلغى هذا القرار لو كان من كان مصوت عليه. يعني من الأخير، لو دولة واحدة رفعت الفيتو فإن المجلس الأمن الدولي يعوف المصوتين البقية كلهم ويلتفت لهاي الدولة، حتى لو الفضائيين نفسهم كانوا مصوتين على هذا القرار ما راح يتنفذ. زين تقول لي شو يصير إذا تنفذ القرار غصبا على هاي الدولة اللي رفعت الفيتو؟ شوف حبيبي، الدول اللي ترفع الفيتو أو الدول اللي عندها الفيتو عندها سياسة قوية وعندها خارجية قوية وعندها جيش قوي. ففي حال إنه ما حد احترم الفيتو مالتها فتقدر تفرض رأيها بقوة السلاح وبقوة جيوشها. فهذا اللي يخلي مجلس الأمن الدولي يلتفت للأعضاء اللي عندهم الفيتو، لأن بإمكانهم لخبطة الوضع بكل بساطة. فبالأزمة الحالية اللي يمر بها العالم هذا كله راح تسمع كلمة فيتو هواي. أكثر من استخدم الفيتو هي أمريكا، ومن بعدها روسيا، ومن بعدها الصين. ففي حال سمعت فيتو حاليا انتصرت تعرف شنو يعني الفيتو.